حبوني ومنك مد الورد عما اقبل. يلي حسنك حسن يوسف ومدوب كل القلوب، حبك كان اكبر خطيئة بس عنها ما رح توب، بس بقطع لك صبر ايوب كذبك يعقوب. متهني مع غيري وتاركني مع قلبي عمد، ودخيلك يا تشرين شو السهلنا مخبى. احكيلي يا تشرين عن البنت يلي حبها، ذكروا يا تشرين لما كنا على البحر عم نتفرج على السما ايدي بايد وعلى الصخرة، ولهلا صاروا سنين ما عاد قدرت احصيها. كل ما اقول خلصت الحكاية بترجع بعيونك تبكيها. شو بدي فيها اذا قصة حب من طرف واحد ما رح كفيها، انا عبدتك وانت غيري عابد. تشرين